أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام عن الشهر الحرام قتال فيه قتال فيه. أبي تك. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير قل قتال فيه كبير لا بريك بني كبير وصد عن سبيل الله وصد عن سبيل الله عن سبيل الله عن سبيل الله وكفر به وكفر به والمسجد الحرام والمسجد الحرام وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله وإخراج أهله منه أكبر أكبر وإخراج أهله منه أكبر عند الله रुको وإخراج इसको सही करो وإخراج أكبر عند الله أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل अब कब करेंगे والفتنة أكبر من القتل والفتنة أكبر من القتل قتل قومة من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا अब इधर से दोबारा पढ़ लें حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا حتى जी ठीक है حتى يردوكم يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم ومن يرتدد दो दाल है ना ومن يرتدد منكم عن ديني عن دينه فيمت ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت ومن يرتد منكم नहीं عن अब यार तदी पढ़ दिए लफ्ज़ यार और तदीद लफ्ज़ समझ नहीं आ रहा आपको ومن يرتدد ومن يرتد منكم عن دينه ومن يرتدد منكم ये यार दीद डाल दीजिए दीद पढ़ रही है या क्या पढ़ रही समझ नहीं लग रही हाँ जी दोबारा पढ़ो पूरी वामई عن ديني فيمت وهو كافر فأولئك حبطت तो मोटा बने حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة आप ऐसे रुक कर पढ़ो ومن يرتد
منكم عن دينه فيمت وهو واو भी है وهو وهو كفير كافي है كافر وهو كافر فأولئك حبطت حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون فيها خالدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين ऊंचा पढ़ो इन ऊंचा पढ़ो ना إن الذين गुन्ना करो إن الذين آمنوا آمنوا إن الذين آمنوا إن الذين آمنوا والذين هاجروا هاجروا وجاهدوا وجاهدوا والذين هاجروا وجاهدوا والذين آمنوا آمنوا नहीं हाजरू والذين هاجروا وجاهدوا कितनी दफा कहा है ऊपर वजाहदू फी सबीलिल्लाह وجاهدوا في سبيل الله والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله अब हाजरू को ज़्यादा लंबा कर रहे हो आप पढ़ो भाई والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون أولئك يرجون رحمة الله अब वो कब करेंगे أولئك يرجون رحمة الله أولئك يرجون رحمة الله والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون أولئك رحمة الله
आप पढ़ो। والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله والله غفور رحيم رحيم والله غفور رحيم والله غفور رحيم रहीम नहीं हाथ ठंडी वाली है رحيم कोई नहीं रहीम رحيم आप والله غفور رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك يسألونك عن الخمر عن الخمر والميسر والميسر अब वक़फ़ करेंगे والميسر والميسر रा बारीक बनिए सिर سر يسألونك عن الخمر والميسر يسألونك عن الخمر والميسر रा बारीक बनिए सिर والميسر قل فيهما قل فيهما إثم إثم كبير كبير ومنافع ومنافع للناس للناس अब वक़फ़ करेंगे लिन्नास للناس अब इकट्ठा قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس आपने इस मुन पे गुन्ना कंप्लीट नहीं किया फिर पढ़ो कैसे कहाँ पे किया इस मुन कुल फीहिमा इस मुन पे قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما وإثمهما أكبر أكبر من نفعهما من نفسهما نفعهما نفعهما وإثمهما أكبر من نفعهما وإثمهما أكبر من نفعهما माँ पे माद इधर नहीं होती ويسألونك ويسألونك ماذا ماذا ينفقون ينفقون
ويسألونك ماذا ينفقون ويسألونك ماذا ينفقون आगे قل العفو قل العفو इधर तो वक़फ़ की निशानी है तो वक़फ़ करेंगे قل العفو قل العفو عفو عفو كذلك كذلك يبين الله يبين الله لكم الآيات لكم الآيات لعلكم تتفكرون تتفكرون अब वक़फ़ करेंगे تتفكرون تتفكرون كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم في الدنيا في الدنيا والآخرة والآخرة अब वक़फ़ करना है तो गोल ता की जगह في الدنيا والآخرة في الدنيا والآخرة आगे जी ويسألونك ويسألونك عن اليتامى عن اليتامى अब इधर वक़फ़ करना है तो सेम ही रहेगा कोई तब्दीली नहीं है नहीं होगी अब पीछे से पढ़ते हैं في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى आगे قل قل إصلاح لهم إصلاح لهم हाँ ठंडी पढ़नी है إصلاح لهم إصلاح और لهم इस स्वाद मोटा पढ़ो ना إصلاح لهم खैर خير अब वक़फ़ करेंगे तो रा बारीक हो जाएगी खैर خير जी قل إصلاح لهم خير قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم وإن تخالطوهم فإخوانكم فإخوانكم وإن تخالطوهم فإخوانكم وإن تخالطوهم فإخوانكم والله والله يعلم المفسد يعلم المفسد من المصلح من المصلح अब वक़फ़ करेंगे من المصلح من المصلح والله يعلم المفسد من المصلح والله يعلم المفسد
المفسد من المصلح ولو شاء الله ولو شاء الله لأعنتكم لأعنتكم ولو شاء الله لأعنتكم ولو شاء الله لأعنتكم إن الله إن الله عزيز عزيز حكيم حكيم وقف करें إن الله عزيز حكيم إن الله عزيز حكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تنكحوا المشركات ولا تنكحوا المشركات حتى حتى हाँ ठंडी करो حتى حتى يؤمن يؤمن अब बच्चों इस लफ्ज पे वक़्फ़ करना है हमने नून पर तो नून पर शद है शद पढ़नी है तो उन्ना भी करना है लेकिन नून की ज़बर जो है नून ज़बर ना वो नहीं पढ़नी तो ऐसे गुना होगा यो मीन يؤمن हत्ता युमिन حتى يؤمن अब मिलाते हैं वला तंकिहुल मुश्रिकाति हत्ता युमिन ولا تنكحوا المشركات حتى تؤمن तो नहीं है युमिन ये पढ़ो वाला ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولا أمة ولأمة مؤمنة مؤمنة خير خير من مشركة من مشركة ولو أعجبتكم ولو أعجبتكم हम मिलाते हैं ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبكم أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا حتى يؤمنوا ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد ولعبد مؤمن مؤمن خير خير
من مشرك من مشرك ولو أعجبكم ولو أعجبكم ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك أولئك يدعون يدعون إلى النار إلى النار अब कब करना है أولئك يدعون إلى النار أولئك يدعون أولئك يدعون يدعون هنا باوكو يدعون إلى النار يدعون إلى النار बोलो भाई أولئك أولئك يدعون إلى النار बोलना पूरा करो إلى النار إلى النار والله يدعو والله يدعو إلى الجنة إلى الجنة والمغفرة والمغفرة بإذنه بإذنه अब वक़फ़ करेंगे بإذنه بإذنه والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ये ऊंचा पढ़ो सहल दोबारा पढ़ो الله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين ويبين آياته آياته للناس للناس لعلهم يتذكرون يتذكرون वक़फ़ करेंगे ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون